ابو هاي صباح الخير، ويانا اثنين حمر، اثنين حمر. هذا طلع الحني، هذا الحني ظل بس هذا الادلع. وين الطيور؟ هذا الزوج حمر، والدنيا عالقة اليوم ابشرك، كله حمر، نذب حمر شاب الله. هذا الادلع بنصن، هذا الطرفان، شوفه صار له ساعة ياخذن بيه هيك ويجيبن بيه هيك. بس كون يحط هو المطي، لان صار له ساعة وياهن والفهين. بس انا ما اريد احطط، هاي الراية معلقة، ما اريد احطط. هاي تكون يذبنا تشريب. هاي اذا حط نغل احمر بيه فصل اقوى من التار. هذا الحن رجع، هذا الحن شوفه، هذا الحني، هذا حن صغير حيل، يعني مو الواحد يحطط بيه، بعده قوي. اذا رجع وياه هنا اشيل الرايات. هذا الاحمر طرفاني. وين راح كابتن عيناي؟ الطوفان تقشه خضر يابس. شوفه هذا الحن رجع طبق وياهن. هسه شو نسوي؟ نشيل الرايات.